بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا نعتذر على الخلل هذاك، راه خطرا الجهاز يدير لي إشكال في البث. المهم اليوم إن شاء الله الدرس الثالث في لا كوموند دي زونطرينمون إلكتروميكانيك، أو سموها كوموند دي ماشين إلكتريك. لما زلنا في المقدمة كنا توقفنا في المبدأ نتاع لا كوموند. أنا الآن راح ندير مراجعة خفيفة سريعا باش تدخلوا في حاجة أخرى. إذا قلنا باللي عندي مثلا لو موتور تاعي عنده اون فونكسيون دو ترانسفير، ماشي دائما عنده فونكسيون ترانسفير اون جينيرال برك. هكذا المطلوب مني اني انا اتحكم في السرعه، والمدخل تاعو هو مثلا هي لا طونسيون. ومن بعد قلنا باللي عندي اون كوموند هنايا، عندي اون كوموند هنايا والمدخل تاع لا كوموند هو السرعه اللي راني حابها. اذا لازم تخيلوا معايا باللي لازم يكون عندي دائما هنا ان كابتور دو فيتاس، كابتور، بحيث انه واش راح ينصار، بحيث انه لازم نتاكد بين السرعه اللي راهي تخرج والسرعه اللي راني حابها. اذا كان هنايا غادي نسميها ليرور، الخطا هذا اذا كان يساوي الصفر، اذا السرعه اللي راهي تخرج كيما نحبها انايا، وبالتالي هذا السيستم ما يدير حتى اكسيون. لكن اذا كان هذا ما يساويش الصفر تضطر تدخل لا كوموند بور وشنو، بور شونجي لو comportement du système. هذه اللي كنتوا تحكوا عليها انتم باللي هي لا بوكل فيرمي. انا اليوم نحب نغوص ندخل لا كوموند هنا واش كاين، قبل ما من بعد كل وحده ندرسوها وحدها. دوك حنا نشوفوا واش كاين اون جينيرال، من بعد باذن الله راح نشوفوا حنايا كل واحد راح نشوفوا له ندرسوا لا بارتي تاعها. اذا اليوم راح نشوفوا البلوك كوموند هذا. واش فيه؟ اذا هذا فيه بارتي، هذا لا كوموند فيها بارتي تعرفوها اللي هي لا سيرفيسمون، وعندي ان بارتي ثاني تعرفوها وقريتوها اللي هي الكترونيك دو بيسانس. اذا لا كوموند هذا واش فيه؟ لا كوموند في الحقيقه لداخل فيها ان بارتي اسيرفيسمون لا ريغولاسيون، وفيها ان بارتي الكترونيك دو بيسانس. اذا لي دو موديول هذو لازم تكون عندكم فيهم مبادئ الاساسيه باش تقدروا تفهموني كي نديروا لا كوموند. اذا هنا المدخل تاع لا كوموند هو واش راني حاب، ولا سورتي تاع لا كوموند هي لا طونسيون. لي لا طونسيون راح تدخل في لو موتور باش يعطي لا فيتاس. شوفوا برك سلسل، نعطي لكم ملاحظه صغيره برك. شوف البلوك كوموند لونطري تاعو فيتاس، لا سورتي تاعو طونسيون. البلوك موتور لونطري تاعو طونسيون، لا سورتي تاعو فيتاس. هذا اللي قلت لكم هذيك خطره يجيني ان بلوك توتال بحيث تدخل فيتاس تخرج فيتاس، لانه هذا يختزل معها. يعني هذا التبسيط برك، ماشي هذه هي الفلسفه هكذا، يصير ماشي معناه الضرب مباشره هكذا اللي تخيلوه انتم. الان بعد ما عرفنا باللي داخل لا بارتي كوموند عندي بارتي اسيرفيسمون وعندي بارتي الكترون دو بيسونس، انا اليوم راح
نديروا الرابيل خفيف على لاسيرفيسمون. بصح قبل ما ندير الرابيل هذا هو جاي اون بارتي وحده كامل ليه، بصح باغي نحكي كل واحد الدور تاعو شنو هو. معناه ما هو دور لاسيرفيسمون داخل لا كوموند، وما هو دور الالكترونيك دو بيسانس. هذا اللي راح نشوفوه هذوك. شوفوا معايا مليح. انايا كي تكون عندي ايرور بين لا فيتاس اللي حابها تخرج وبين لا كونسين، هكذا جماعه هنا راح تجيني ايرور هكذا. لا بارتي اسيرفيسمون، لا بارتي اسيرفيسمون اللي من بعد فيها ريغولاتور في الحقيقه، بعد نقراوهم. هو الريغولاتور راح يعطي لي يحسب القيمه المناسبه تاع لا طونسيون اللي لازم تدخل. يعني هو سيتي فونكسيون ترانسفير ثانيتيك. هذا الريغولاتور هو سي فونكسيون دو ترانسفير، فونكسيون دو سي فونكسيون دو ترانسفير. ناخذوها بطريقه مدروسه بحيث انه عن طريق ليرور هذه اللي كاينه هو يعطي لا طونسيون لازم تكون. اذا هذا دور لا سيرفيسمون. واش بقى دور الكترونيك دو بيسونس؟ ما هو دورها؟ دوك تجي الكترونيك دو بيسونس مادام عطاني لا طونسيون لازم تدخل، واش ندير؟ الكترونيك دو بيسونس. هذا هو السؤال اللي لازم تفهمه هنا. الكترونيك دو بيسونس هي اللي تخلي دير اون فارياسيون دو طونسيون باش تقدر تدخل في لا ماشين. عجل هذا يعطي لك لا فالور برك، بصح ما يقدرش يعطي لك، ما يقدرش يدير اون فارياسيون دو طونسيون على اوبرن، يعني على جانبي لا ماشين. تبعوني مليح واش راح نقول لكم. مثلا انايا عندي موتور اسينكرون ماليمونتي اون طونسيون الترناتيف. حنا على بالكم اللي نخدموا بلا طونسيون افيكاس، بلا فالور افيكاس. دونك مثلا حنا نحتاجو لو موتور يكون اليمونتي ب 220 افيكاس. نهار اللي حبينا نعدلوا السرعه تاع لا ماشين قال لي لازم تاليمونتيه ب 210 افيكاس. كيفاش تغير هذا لا طونسيون تاعها؟ كيفاش تغير لا طونسيون باش تقدر تجيب 210 افيكاس؟ هنا تجي الكترونيك دو بيسونس باش تحقق التعليمات تاع لا سيرفيسمون. لا سيرفيسمون يعني يعطي لك واش لازم، يعطي لك يعني شغل ريكومونداسيون. يقول لك يا ودي على حساب لي لور اللي كاينه، على حساب لي لور اللي كاينه لازم لك 210. شكون رياليزي، شكون اللي هبط لنا من 220 ل 210 ولا مثلا يطلعها ل 230؟ شكون يدير العمليه هذه تاع تغيير لا طونسيون؟ هي الكترونيك دو بيسونس. اذا عندي بارتي اسيرفيسمون اللي هو الريغولاتور. ريغولاتور يدي ليرور يعطي لي واش لازم، بصح شكون اللي راح يغير لا طونسيون ولا يغير مثلا واش الله لو كورون، ولا شكون اللي راح ينفذ؟ بالنسبه لنا حنا في الالكتروميكانيكا، ما نهضروش على الجماعه الاخرين. حنايا عندنا الكترونيك دو بيسونس. اذا باش تفهموني مليح، لو فارياتور دو فيتاس اللي تعرفوه كاع فيه اون بارتي اسيرفيسمون بلس بارتي الكترونيك دو بيسونس. كلكم قريتو لونديلور، قريتو لاشور، قريتو رودريسور. هذو كلهم يغيروا لنا في لا طونسيون، يغيروا لنا في لا طونسيون باش نقدروا نديروا لا كوموند. اذا لا كوموند تاعنا باش تفهموني مليح لازم تكون فيها اون بارتي اسيرفيسمون و اون بارتي ريغولاسيون، عفوا اون بارتي الكترونيك دو بيسونس. الان حنايا وين غادي نروحوا ان شاء الله؟ راح حابين نديروا الرابيل على لي سيستيم اسيرفي. دوكا نروحوا نديروا رابيل على لي سيستيم اسيرفي. اول حاجه لازم نذكركم
لا فونكسيون دو ترانسفير، ولا افضل قبل ما نعطي لكم الاخر نعطي لكم لو كاي تشارج. نعاود نذكركم برك نقولوا واش هي لا كوموند. شوفوا تبعوا هذه الحاجه المهمه كاع، لا فيلوزوفي تاع الموديل هي المهم كاع، الباقي كاع حاجه رياضيه وسهله. لا كوموند اذا هي اموني لو سيستيم يكون واش يحب بالنسبه لنا حنا لينا سيستم الكتروميكانيك اسويفر un comportement fixé. كيفاش يكون فيكسي هذا؟ فيكسي شكون اللي فيكسي؟ وتفيكسي انت فيكسي par un عفوا سوبريمي par un cahier de charge. وحابكم تعرفوا واش هو الكاي دو شارج. عفوا كاي دو شارج. الكاي دو شارج هو الشروط اللي يشرطهم لك اللي حاب انت ترياليزي لو كومون. واش راك انجينيور ويطلب من عندك مثلا تحقق له اون كوموند، والمطلوب هو يشرط لك ان كاي شارج كيما نقولوا حنا اعباء، فهمتني؟ الاعباء اللي يطلبهم منك. اول حاجه الكاي دو شارج اللي ممكن يطلبها لك هو لو طون دو ريبونس اللي حكينا عليه هذيك الخطره، طون دو ريبونس. الحاجه الثانيه اللي ممكن يحكي لك عليها وكنا هضرنا عليها هو لو فاكتور دامورتيسمون. هذه ايضا قلنا باللي مهمه بزاف، وينجم يشرطها لك، وينجم ايضا يشرط لك لا بولساسيون بروبر. هذه ايضا يقدر يشرطها لك. راكم تشوفوا كانها فيبراسيون اللي هي ريغولاسيون ولا اسيرفيسمون ولا كومون كما تحبوا، صح؟ الان لازم تعرفوا حاجه، لي ماشين اللي نحكوا عليهم حنا لو موتور الكتريك او لو سيستيم اون جينيرال الكترو ميكانيك، هو عنده لازم يكون عنده ان موديل peut-être représenté ولا نكتبوا peut-être عفوا peut-être représenté par une fonction de transfert. معناه لو موتور تاعنا ولا لو سيستيم الكتروميكانيك نقدروا نمثلوه بين فونكسيون ترانسفير. لي فونكسيون دو ترانسفير لي فونكسيون دو ترانسفير يقدروا يكونوا بروميي اوردر، يقدروا يكونوا دوزيام اوردر، يقدروا يكونوا دوردر بلس 2 3 4 5 الى اخره. دونك حنايا لازم نديرو رابيل صغير على لي فونكسيون ترانسفير، على جال لو كان ما تفهمش لا فونكسيون ترانسفير ما تقدرش دير لا كوموند. في بعض لي سيستم ما يحتاجوش بيان سور، بصح انا نحكوا على واش كاين في البروغرام تاعنا. اذا نديرو الرابيل على فونكسيون ترانسفير بروميي اوردر، فونكسيون دو ترانسفير دو بروميي اوردر. اولا عندها اون فورم قانونيك، شكل عام لازم
نكتبوه يكون K sur 1 plus taux S. هكذا n'importe quelle fonction de transfert تقدر تكتب هكذا. وبعض لي سيستيم الكتروميكانيك نقدروا نكتبوهم sous forme de fonctions de transfert du premier ordre. منهم le modèle en moteur courant continu نقدروا نكتبوه fonction de transfert du premier ordre. مثلا le circuit RC نقدروا نكتبوه un système de premier ordre اللي هما par exemple les filtres. المهم هو هذا c'est un modèle. معناها بعض لي سيستيم نقدروا نمثلوه par un modèle على شكل une fonction de transfert de premier ordre. إذا K واش يمثل K؟ K واش يمثل؟ K هو le gain. K هو le gain. Taux هي la constante de temps. La constante du temps. إذا هذا واش فيها la fonction transfert du premier ordre. كي نحبوا نحكوا على le pôle هو lambda و 1 sur taux بالمول. هكذا هذا سموه le pôle. صح. كيفاش نقدروا نعرفوا اسكو لو سيستيم du premier ordre يكون stable ولا لا؟ un système du premier ordre est stable إذا كان le taux أكبر من الصفر. مثلا ندو مثال 10 على 1 moins 3 S انستابل. علاش انستابل؟ لأنه هذا inférieur à 0. نقولوا مثلا 2 على 1 plus 6S هذا ستابل. علاش؟ لأنه 6 أكبر من الصفر. وهنا 3 أصغر موان 3 راهو أصغر من الصفر. هذه بالنسبة la fonction de transfert du premier ordre. La réponse indicielle تاعها مهمة. La réponse indicielle la réponse indicielle هي معناه la réponse. واش معنى réponse indicielle؟ هي réponse en un échelon. هكذا معناه ان سيستم كي نعطوا له échelon في لونطري échelon اون اونطري يعطي لي ريبونس indicielle à la sortie. هذا واش معناه لا ريبونس انديسيال. هي ريبونس ان ايشلون. معناها كي السيستم في الدخله تعطي له ايشلون في لا سورتي يعطي لك ايشلون. هذا شكون الايشلون هذا؟ مثلا هو لا فيتيس اللي راك حابها. هذا واش معناه باختصار في لا كومون؟ الايشلون هو لا فيتيس اللي راك حابها. لا ريبونس انديسيال هي كيفاش تكون لا سورتي اللي راك حابها، لا فيتيس اللي راح تخرج. دونك نعطي لكم مثال. لا فونكسيون ترانسفير بروميي اوردر لا ريبونس انديسيال ا ليشلون. هاي كيفاش تجي لو طون والفوق لا سورتي اللي هي بالنسبه لنا حنايا مثلا فيتاس او بوزيسيون. شوفوا معايا مليح. هكذا تكون لا ريبونس انديسيال. وكل ما يكبر مثلا هنا تو هنايا تو
مثلا يساوي 1 ثانية، معناه يعني كي نحبوا نتفلسفوا هذه سي اون فونكسيون ترانسفير ك سور 1 بلس تو. نعطي لكم اون اوتر فونكسيون ترانسفير مثلا اللي تو تاعها اكبر شويه، مثلا 3. ونعطي لكم واحده اخرى. دونك راكم تشوفوا باللي هنا مثلا هنا لا فونكسيون ترانسفير اللي بالاحمر راهي ك سور 1 بلس 3 تو، وهنا لا فونكسيون ترانسفير انفير هي ك سور 1 بلس مثلا 9 تو مثلا. راني نضرب الارقام معي. اذا راكم تلاحظوا باللي 3 اس عفوا، هنا راني نكتب هنا راني نكتب غلط. اذا هنا 3 اس 9 اس. اذا هنا تو يساوي 1، هنا تو يساوي 3، هنا تو يساوي 9. لاحظوا بلي كل ما يكبر 9 الوصول الى لو ريجيم بيرمانون ياخذ وقت. مثلا هنايا وهنايا وهنايا كل ما يكبر، هنا كان تو يساوي 1، هنا تو يساوي 3، هنا تو يساوي 9. اللي تلاحظوها واش هو، نذكركم مليح بلي لو طون دو ريبونس pour un système de premier ordre يساوي 3 تو. دونك هنا راح يكون 3 سكوند، هنا راح يكون 9 سكوند، وهنا راح يكون 18 سكوند. هذه لا ريبونس انديسيال. نشوفوا دائما باللي pour un système de premier ordre le temps de réponse est égal à 3 تو. هذا بالنسبة للسيستم دو بريمي اوردر. مانيش عارف شحال درنا الوقت، حتى نشوف الوقت برك. اسكو رانا 9 مينيت ولا 12 مينيت؟ معليش، حنا دوك نحبسو هنايا. الخطرة الجاية ان شاء الله باش ما نطولوش بزاف، الخطرة الجاية نشوفو لو سيستم، ندرسو لو سيستم دوزيام اوردر. لانه بعض لي سيستم، بعض لي ماشين، بعض لي موتور او سيستم électromécanique ننجمو نمثلوها une fonction de transfert du deuxième ordre. نعاود ننبهكم حاجة، لأنه الإنسان قادر يتبحر. علاش راني نحسب أنا، علاش راني خرجت في لي فونكسيون دو ترانسفير؟ يعني pourquoi لي فونكسيون دو ترانسفير؟ pourquoi لي فونكسيون دو ترانسفير؟ pourquoi déterminer les fonctions de transfert؟ علاش؟ على جال pour changer le comportement، لازم تشوفوها مليح. على جال pour changer le comportement لازم لي relation entrée sortie. هذه لا relation entrée sortie نقدر نجيبها عن طريق لا فونكسيون دو ترانسفير كي ترانسفورم لونطري اون سورتي. راكم تشوفوا بلي نمدو ايشلون يعطي لي ريبونس انديسيال. دونك هذه هي الفلسفه. انا باش نقدر نبدل لو كومبورتمون دو سيستم لازم تكون عندي لا ريلاسيون بين لونطري ولا سورتي تاعو. دونك لازم نجيب ان موديل. بارمي لي موديل اللي عندنا لي فونكسيون ترانسفير. دونك لازم ندير لكم رابيل خفيف على لي فونكسيون ترانسفير باش غدوه ان شاء الله نشوفوا كيفاش نقدروا نغيروا لو كومبورتمون تاعو. اذا هنا يخلص الكور تاع اليوم ان شاء الله، ونهار الاثنين غدوه ان شاء الله ما كانش، نهار الاثنين ان شاء الله شوفوا لي فونكسيون ترانسفير دو دوزيام. السلام عليكم.